اللي واقع منه موبايله واللي مدهوس الجاكيت بتاعه واللي بدون اعضائه طبعا منظر بشع. يعني انا بس هسأل، يعني سيادة الوزير احمد دميري، حضرتك يعني كنت موجود في الوزارة وقت حادثة أسيوط الشهيرة المريعة الدامية، التي أدمت القلوب، التي أبكت الملايين، وحضرتك قابلت مرة أخرى بهذه الوزارة المحملة بالأعباء والمشاكل وفيها ما فيها من إخفاقات، وقبلت إنك تعمل ده. أكيد أنت عارف المشاكل، أكيد كنت يعني بتقبل هذه الوزارة للمرة الثانية على التوالي، لأنك أكيد لقيت الحل بعد هذه الحادثة الشهيرة في أسيوط، واللي حضرتك برضو كنت فيها وزير للنقل والمواصلات. طب أنا قبلت، يبقى أنا أكيد لقيت حل. طب لكن ما لاقيش حل ويبقى في نفس الحوادث متتاليه، يبقى انا بعمل ايه؟ اصل هي المسؤول مش عربيه فخمه ومكتب مكيف وحساب في البنك وناس بتجري قدامي عشان تفتح لي طريق ولواءات جنبي عشان يقولوا للناس ابعدوا وتصريحات اعلاميه. لا، المسؤول مسؤول عني ومسؤول عن امني ومسؤول عن الارواح اللي موجوده في الشارع، ومسؤول ان هو يحاسب إذا حصل إخفاق في تأدية مهام وواجباته. المسؤول مش مجرد بدلة شيك وساعة ماركة غالية، لا لا، ده مش هو المسؤول. المسؤول مسؤول عني، عشان أنا لا قدر الله لو حصل حاجة لعيلتي ولا لولادي، أنا همسك في مين؟ هقول له أنت كنت مسؤول، أنت بتعمل، أنت إزاي تحاسب قدام ربنا؟ إزاي هتقف يوم المشهد العظيم وتقول أنا كنت بتحمل هذه المسؤولية؟ الغريب إن حضرتك يعني أستاذ وخبير دولي ومحاضر في الجامعات الدولية، لا ينقصك شيء. إيه اللي ينقصنا عشان نتدارك الأخطاء الماضية ونبتدي نعمل عليها؟ ما أنا مسؤول، يبقى أكيد عندي خطة تطويرية، أكيد عندي استشراف للمستقبل بحاجة جديدة أنا هحطها، أكيد هحاول إن أنا أجيب الناس اللي عندهم أفكار وأقول لهم تعالوا يا أولاد اقعدوا، الشباب اللي عندهم أفكار حلوة قوي اللي مصر مليانة بيهم. انا مش هعتمد على كبار، وما تعتمدش ارجوك على كبار ولا غيرك يعتمد على كبار. في شباب مليانين بالطموح والامل، ممكن نجيبهم نقول لهم انتوا عندكم خطه لتطوير ثاني اقدم سكك حديد على مستوى العالم. يعني بريطانيا عملت السكك الحديديه، وبعدين مصر دي عريقه قوي، بس احنا دايما بنشطب عليها بالورقه والقلم، نجيب قلم كده ونفضل نعمل عليها كده، زي دلوقتي الشوارع والحيطان مليانه في مصر كلها بذاءات وكلها شتيمه، ده يشتم في ده وده يشتم في ده. بقت سلوكياتنا شوارعيه شويه وغريبه شويه. ليه كده؟ ليه احنا تاريخنا وتاريخ اقدم تاني سكك حديد في العالم كله ما كانش في حد من هذه الدول المتقدمه عندها الشبكه المواصلاتيه دي زينا؟ ليه ما نجيش ونقول احنا لازم نحافظ على تراثنا وعلى تاريخنا وعلى عراقتنا في ان احنا تاني اقدم دولة في يعني استخدام هذه الشبكة اللي هي تعتبر من اهم شبكات المواصلات في مصر، اللي الناس اصلا بقت خايفة تركبها، اللي الناس اصلا بقت عشان انتوا وقفتوا المواصلات لانكم غير قادرين على تأمينها، الناس اصلا بقت خايفة تركبها. وطبعا ده تراجع كبير جدا في الاقتصاد، لان هي كل حتى العماله اليوميه بتمشي عن طريق المواصلات وعن طريق القطوره ببعض الجنيهات، بتروح من محافظه لمحافظه او من مركز لقريه او عشان تمارس مهامها اليوميه وبعدين ترجع لبيتها. فده في اضرار للدخل القومي وفي اقتصاد كويس منها وقف ووقع. طب انا مش اجيب بقى الناس واجيب يا جماعه تعالوا نعمل اجتماع كده لطيف وصغير ونقول طب احنا هنعمل ايه؟ طب انا عندي قطار الصعيد اللي الناس اتفحمت فيه، عندي حادثة أسيوط، عندي حادثة دهشور، عندي العديد من الأرواح المتناثرة هنا هناك على قضبان سكك الحديد بتاعة مصر، اللي هي يعني حصدت أرواح أكتر من الناس اللي ركبت جوه القطر، لا هي حصدت أرواح أكتر. طب أنا لما حصل عندي المشاكل دي ما جبتش الناس ودربتهم ليه؟ أصل امبارح خبر عاجل نزل، القبض على المتسبب في حادث قطار دهشور. مين اللي هيبقى متسبب؟ عامل مزلقان، فني مزلقان، اسمه فني مزلقان ألف أو ب حاجة زي كده، وسائق قطار ملوش دعوة بقى، ما هو الراجل قاعد على المزلقان. طب أنا لما عرفت إن نفس الحادثة دي كان متسبب فيها حادث المزلقان، ليه ما عملتش دورات تدريبية؟ ليه ما جبتهمش كده وغربلتهم؟ ولو مش نافعني إن هم يبقى عامل مزلقان أحطه في أي حاجة خدمية وأجيب ناس فنيين فعلا ومسؤولين، ويبقى في مراقبه ومتابعه ليهم، ويبقى في عقاب وجزاء وايثاب، ونقول لهم تعالوا اقعدوا هنا وانتوا المسؤولين عن ارواح الناس. لما دي هي دي مشكله، اذا كان مشكلتي انا عامل مزلقان يبقى انا عرفت المشكله، ما انا عارفه المشكله، ليه ما احطش ايدي عليها؟ جينا بقى لحته عامل مزلقان قبضنا عليه، هنعمل له ايه؟
راجل ما نالش قسط من التعليم ولا من الراحه ولا عنده اصلا حاجه ياكلها بتاع، بيروح هو مغمض ويقول يعني بس عشان ال 30 40 جنيه اللي باخدهم في الشهر. فطبعا ولا هيهمه قطر ولا هيهمه ركاب ولا هيهمه ناس ولا بتاع. لكن انا مين دلوقتي المسؤول عندي؟ مش عامل المزلقان، انا المسؤول عندي اللي عين عامل المزلقان، اللي وافق على تعيين عامل المزلقان، اللي ما اشرفش على تعيين عامل المزلقان، اللي ما خلاش فيه سائق قطار محترف او محترم موجود بيسوق القطر. انت بتتحمل مسؤوليه، يبقى انت لازم تكون قد المسؤوليه دي، واللي اكبر مني لازم يكون قد المسؤوليه دي، والوزير ورئيس الوزراء. ما شفتش حد طلع يقول بنطالب باستقاله وزير المواصلات او الوزاره كلها. يمكن احنا مش مقتنعين بيهم اصلا ولا ايه؟ انا مش فاهمه. انا مش فاهمه ايه اللي بيحصل عندنا في مصر. احنا ليه ما بقاش عندنا اي حتى امل ان احنا نشوف احسن؟ يعني احنا عملنا حاجات كتيرة قوي عشان خاطر مصر، لكن احنا كمصريين بنعمل ايه عشان خاطر مصر؟ بنعمل ايه عشان خاطر بعض؟ دي مش موجودة.